الناس أنواع، في منهم الأصيل وفي منهم الخداع، وأهالينا زمان صنفوهم حسب الأنواع. قال لك مثلا تعرف الزوج لما مراته تمرض، هتعرف إذا كان أصيل وصاين العشرة ولما كانت واقفة جنبه زمان وهي بصحتها، ولا هيرجع يقول لك أصلها خلاص تعبت وما تنفعنيش. وتعرف الزوجة حين فقر زوجها، ساعتها هيتبان لك فعلا إذا كانت هي كمان أصيلة وبنت ناس، ولا لما تفقر خلاص هترجع تقول له عيشتك بقت منغصة عليا حياتي، وتدور لها على حد يبقى خزنة تانية مكانه. وتعرف الأهل حين الغربة، لما تتغرب هتلاقيهم موجودين مكانك ويسدوا وياخدوا بالهم من أهل بيتك، ولا بس من السفرية للسفرية ومحدش يسأل عليك غير لما تجيلهم وانت معاك الهدية. وتعرف الصديق الصح عند الشدة، كتير بيمثلوا الصحوبية والجدعنة ويقولوا الرجولة مرسومة فينا، لكن وقت الشدة ما تلاقيش ولا واحد فيهم. اللي يقف معاك صح في الشدة هو ده اللي يستاهل يتقال عليه هو الصديق. وتعرف الاخوات عند تقسيم الميراث، ساعتها تعرف اذا كان الاخوات دول فعلا محبتهم علشان الدم واحد والطبق اللي اكلوا فيه من هم صغيرين هو نفس الطبق، ولا كانت طبلية ابوهم مجمعاهم ولما خلاص هيتخانقوا عن الميراث. وتعرف الولاد البارين باهاليهم عند الشيخوخة، ما هو اللي بيمثل على ابوه هو لسه بصحته، ولا يضحك على مامته بكلمتين، مش زي اللي هيقف جنبيهم ساعة لما يبقوا عواجيز ومحتاجين يتسندوا زي ما سندوه زمان وشالوه على الكتاف. وتعرف المؤمن اللي على حق ساعة الابتلاء، لأننا كلنا بنقعد نقول الحمد لله ساعة الرخاء، بس مين فينا بيشكر ويحمد ربه ساعة الابتلاء؟ ربنا يصلح حالي وحالكم ونبقى من الناس الأصيلة، وما نتخدعش أبدا في أي حد من اللي بيمثل الفضيلة. سلام عليكم، تتمسوا بالعافية.